علاش اليوم بزاف ديال الناس كيبانوا محاطين ولكن في الحقيقة حاسين بوحدة كبيرة؟ لاننا كمجتمع دخلنا في واحد المرحلة اللي كتسمى في العلوم النفسية الوحدة الاجتماعية داخل الاتصال المفرط، بمعنى عندنا ال contact كتير ولكن ال connexion هي اللي قليله. الدماغ البشري مبرمج منذ مئات السنين على العيش في جماعات صغيرة فيها علاقات حقيقية صادقة ومستقره، ولكن اليوم الدماغ لقى راسو في وسط بزاف ديال الصداع، تصاور، رسائل، notifications، وهذا الشيء بلا دفء بشري حقيقي. النتيجة هي أن الإنسان ولا كيحس براسو واخا وسط الناس كاين فراغ نفسي، وهذا الشيء تيخلق واحد التناقض كبير. الدماغ تيشوف الناس ولكن القلب ما كيلقى حتى شي واحد اللي يسمع ليه.